Bon، على la carrière، الحمد لله، انا ça fait donc pratiquement يعني عندي 4 ملي حبست يعني كرة القدم. كي نجي نشوف يعني j'ai une carrière de 9 ولا 10، الحمد لله، يعني بشهادة كامل الناس j'ai une carrière propre وين j'ai gagné beaucoup de titres، que ce soit مع مولودية الجزائر ولا اتحاد العاصمة. و c'est le plus important يعني pour un joueur surtout يعني de laisser sa place propre. الحمد لله، j'ai كيما نقولوا كان تجي تشوف يعني في la carrière تاعي pendant يعني 9 سنوات ولا 10 سنوات، يعني ما كان فيها aucun كيما نقولوا ما صرا لي حتى يعني مشكل ولا وين الاضواء يعني كامل كانت عليا ولا. الحمد لله، j'ai une carrière propre و je suis satisfait يعني ب la carrière اللي درتها. والله العظيم غير الحمد لله، déjà رحت لنا المولوديه en tant que jeune، يعني طلعت senior فيها، وهذه الحاجة اللي jamais ننساها. رحت المولوديه l'âge de 16 normalement، 16 سنة ولا 17 سنه، وين لعبت عام برك يعني مع les espoirs وطلعت senior directement. يعني هذيك هي الانطلاقة تاعي كانت في مولوديه الجزائر. الحمد لله، j'ai eu la chance وين هذاك الوقت كانوا يعني ارماده تاع لاعبين باش تلعب senior في مولوديه هذاك الوقت، يعني ماشي حاجة سهله، وين باجي، حمادو، بوعصيده كمال، مروان عبدوني، كوليبالي موسى، يعني كانوا لاعبين وين يعني صعيب باش تلعب senior في هذاك الوقت في مولوديه. كانوا لاعبين وقيلا في اضراب، je crois كان problème d'argent بين la direction بين اللاعبين، كانوا يعني en grève. حنا طاحتنا la chance لعبنا في باتنا، وكنا je crois هذاك العام كنا classés وقيلا 11 ولا 12 في ال classement، يعني ما كناش بعد على la relégation هذاك العام. وين on a eu la chance لعبنا، طاح ماتش في باتنا، les joueurs كانوا في اضراب، رحنا لعبنا pratiquement les 11، بالك نقول لك سبعة ولا ثمانية كامل des jeunes، محمد عمرون، كنا كامل c'est des jeunes، وين ربحنا 1-0. انا اللي سجلت d'ailleurs ال match هذاك. من تما كانت الانطلاقة تاع نقدر نقول لك من تما كانت انطلاقة تاع فريق تاع البطوله. Le premier match لعبناه مع عنابه، كانت عنابه la grande équipe في ملعب تاع رويبه، ربحناهم 4 ولا 5، 4 ولا 5-0 je crois. تما كانت الانطلاقة تاع فريق تاع البطوله، والحمد لله كملنا sur la même lancée. On était un groupe soudé، des jeunes كامل، يعني كنا pratiquement هذاك العام ما ننساش parce que c'est شغل c'est la première année تاعي انا وين شغل اللي بنت فيها، c'est la première année اللي بنت فيها، والحمد لله يعني دينا البطولة بفريق يعني pratiquement كامل des jeunes avec des moyens، يعني ما avait pas beaucoup de moyens، كانوش يعني beaucoup de moyens. الحمد لله، jusqu'à présent كي تجي تشوف c'est le dernier titre je crois تاع المولوديه، هذيك هي اخر بطوله داتها مولوديه الجزائر. Un joueur fin de contrat و il est trop demandé في البطولة الوطنيه. انا هذاك العام j'avais بالك 4 ولا 5 grands clubs في البطولة اللي كانوا يحوسوا عليا، و ils étaient prêts يعني باش يوفروا لي كامل الشروط اللي كنت طلبتها هذاك الوقت. Donc الاولوية صح المولوديه، parce que الانسان ما يكونش ingrat، بصح كيما نقولوا شوية عليك وشوية عليا، ماشي غير من عندي انا. انا je fais des efforts، y a pas de problème، فيش مشكل، نعطيكم الاولويه، je suis prêt باش نتنازل على واش عطاو لي فرق واحدة اخرى، je suis prêt باش نتنازل، mais نتوما ثاني كونوا متفاهمين شويه. انا هذاك الوقت j'ai demandé القديم تاعي واش كنت، j'ai pas demandé. انا j'avais des clubs اللي كانوا حيعطوني عام avance، عام سنين ندي عام avance، وفي مولوديه الجزائر نسال واقي 6 mois في القديم. انا j'ai demandé، قلت لهم عطوني القديم برك، ما عطونيش من سيني، معليش عطوني القديم برك. ما كاش une réponse. استنيت حق mois de juin، حق je crois début تاع ال mois de juillet، c'est trop donc ما كاش. بعد ولا فيه تحايل شويه. كاين بزاف بالك انصار هذاك الوقت اللي كانوا يتبعوا، اللي كانوا يعرفوني هذاك الوقت، ما على بالهمش بلي انا بديت في اتحاد العاصمه. Oui، في les catégories. Voilà، انا la carrière تاعي à l'âge de 11 12 بديت في اتحاد العاصمه، parce que ما يخفالكش كيما الناس على بالها نسكن في حي شعبي في la Pointe، la Pointe بولوغين، كاين 10 دقائق à pied تقدر تروح. Donc انا à l'âge de 12 بديت في اتحاد العاصمه، لعبت فيها 5 سنين ولا 6 سنين en jeunes حتى l'âge de 17 باش j'ai quitté رحت للمولوديه. Voilà، donc انا c'était pas par. كيما نقولوا حنا كاين ناس بالك فهمتها هذاك الوقت دارها بالعاني راح للفريق كيما نقولوا الغريم، بالعاني راح الاتحاد. ما هذيك وصمة عار في البطولة الجزائرية واش صرا هذاك النهار، parce que vraiment c'était catastrophique sur tous les plans. من ناحية يعني هذاك النهار يكثر خيرهم، هذاك النهار يعني هذوك هو الحماية المدنية و la police هذاك النهار يعني يحلي لهم، même هما سوفراو معاه، même هما parce que c'était vraiment ما. وهذاك الماتش كانت باينة واش صرا في الدخلة، déjà في الدخلة avant le match كي دخلنا par bus لل stade كان باين واش حيصرا، كان باين واش حيصرا في la mi-temps. déjà في la mi-temps قعدنا pratiquement une demi-heure، ما قعدناش un quart d'heure، ما قدرناش نخرجوا، ما قدرنا ندخلوا les vestiaires، ما قدرنا نخرجوا. زيد في الدخلة كيف كيف الحجر les blocs، déjà باش دخلنا déjà الملعب قبل المباراة هذاك النهار c'était difficile، donc كانت باينة واش راح يصير. والحمد لله جات السلامات. كي تجي تشوف عبد القادر عفاوي، مايغا ثاني هذاك le Malien اللي il a été touché، زيماموش، كاين plusieurs joueurs اللي ils ont été touchés، mais le cas كيما نقولوا حنا le plus grave c'était عبد القادر العفاوي. والله جات هكذاك يعني déjà كنا صحاب كي كنا en junior، كنا نونطرينيو كيف كيف ونفطروا كيف كيف في الفيلا تاع مولوديه في شراقه ومن donc كي زدنا طلعنا senior déjà. شوف الحاجة المليحه في كيما نقولوا في فريق يكونوا اللاعبين صحاب، كيما نقولوا حنايا كاين مفاهمه بيناتهم، ما يكونوش des conflits، هذا ما يتفاهمش مع هذا، parce que يكون عندك فريق فيه des joueurs راهم en conflit déjà الفريق ما يمشيلكش. déjà حنا le point fort تاعنا بالك في المولوديه هذاك الوقت c'était وسط الميدان. وسط الميدان كانوا فيه زوج صحاب لعبوا كيف كيف en junior، زادوا لحقوا senior وزادوا لحقوا، و c'était le point fort تانيك تاعي في اتحاد العاصمة كي زدنا تلاقينا في اتحاد العاصمة. هذيك la finale شفنا لها très très bien. هذيك la finale اللاعبين تاع مولوديه الجزائر داو la finale في la presse، شفنا لها très très bien. حنا bon حنا جزنا la demi-finale je crois في وهران، على مسيو في وهران ماركا نور الدين دهام je crois. وهذيك la semaine ما بين la demi-finale و la finale y avait trop de déclarations من لاعبين مولوديه الجزائر. خلاص تشوف les déclarations، كنت تعاود تولي اللور تروح les archives تشوف les déclarations تاع les joueurs تاعهم، واحد يقول لك مول الماتش نديها لعين دفله لبلادو، الاخر يقول لك نديها لسطيف، الاخر يقول لك نديها لتيزي وزو، الاخر فهمتني شغل داوها قبل ما تلعبت المباراة. parce que كي تجي تشوف l'USMA jamais دات une finale contre مولوديه الجزائر. En plus de ça كنولوا شوية اللور 2006 2007 يعني عام مور عام مولوديه الجزائر تديها. Donc كانوا يقولوا l'USMA عندها كيما نقولوا عقده في les finales surtout مع مولوديه الجزائر، donc كانت هذيك la finale كانت في الجيب. حنا on n'a pas fait déclaration، حنا كان معنا l'entraîneur كان معنا كوربيس، قالنا je veux pas déclaration، يعني واحد ما يهضر في la presse و c'était ça. واحد يعني aucun joueur n'a fait une déclaration في la presse في هذيك la période. شوف الفريق تاع الاتحاد هذاك العام c'était un club تاع terrain كبير، une équipe تاع un grand terrain، ماشي تاع بولوغين. بولوغين ما كانش déjà، بولوغين ما كانش يسمح لنا باش نديفلوبيو le jeu تاعنا. شوف لو كان تشوف تعاود تشوف les matchs هذاك العام، les matchs تاعنا les derbys كامل ربحناهم on était très à l'aise في 5 juillet. Donc قلت له انا لي انا ديهم ل 5 juillet 5 دقائق 10 دقائق قبل الماتش وسط les gazons يشمخوه شوية باش يوليو يزلقوا، parce que ماشي موالفين هما بال gazon naturel. قلت له تربحهم facilement. حق match retour تما قلت له certes عندك تلقى une pression terrible مازامبي تما في الكونغو، ستاد صغير معمر، يعني la pression تبداك déjà في ال tunnel. قلت له نروحوا لتما 5 اللور 4 في ال milieu un attaquant، اضرب ونضرب، هذه هي افريقيا، اضرب ونضرب كيما جات وغلق كيما درنا la finale تاع Coupe d'Algérie، ماركا بن موسى coup franc واللي اللور اغلق خلاص الماتش. يعني c'était ما كانتش حاجة، mais هو الله غالب عليه، هو سمع كان عنده beaucoup de pression، كاين ناس كان يسمع لهم، وزاد كاين certains joueurs اللي زادوا قالوا له روح البولوغي، راح البولوغي. En plus de ça ثاني كان لاعبين اللي كانوا بليسين ولعبهم هذاك الماتش. هذه هي الغلطة اللي دارها تانيك. كاين des joueurs اللي étaient blessés ولعبهم. Donc انا je pense que le manque d'expérience تاعو هو اللي خلى الاتحاد هذاك العام يعني ما تديش la Ligue des champions. واش نقول لك، الفريق الوطني هذاك العام كان je crois حكمو رابح سعدان، كانت عندهم une mentalité تاع les joueurs voilà، كانوا les joueurs locaux ما عندهم aucune chance. Certes كانوا يدو quelques-uns mais ils étaient pas في الفريق الاول، ما كانوش يلعبوا، يروحوا les stages، ils étaient convoqués يعني في les stages يروحوا، كاين اللي كانوا قاعدين في ال banc de touche mais ما كانوش يعني في الفريق الاول vraiment يعني des titulaires indiscutables ما كانوش. كانت هذيك العقلية. ومن بعد راح سعدان جاب بن شيخه، j'étais convoqué، j'avais 21 ولا 20 واقيلا، c'était la première convocation تاعي. في la première convocation كان match amical je crois مع المالي، وكان المدرب بن شيخه اللي نحييه بالمناسبة هو اللي كان حيعطيني la chance يعني مع الفريق الاول، parce que déjà موراها هو حكم لي يعني المحليين، من بعد directement راح للفريق الاول. On avait un match amical je crois في 5 juillet مع المالي. La veille تاع الماتش fracture تاع la cheville، double fracture تاع la cheville. درت une déclaration عليه في la presse، قلت لهم انا j'ai pas besoin باش يعيطوا l'équipe nationale، mais c'était pas mon intention زعما تاع هذيك تاع j'ai pas besoin من هذيك الباب تاع ما نسحقش ولا non. نقول لك علاه، انت un joueur ما تعيطلوش à l'âge de 20 ans 21 كي يكون في ال sommet تاع son niveau تحوس تعيط له، وشفناها وصلات، تحوس تعيط له à 29 30، تحوس تعيط له راك تعمر به la liste. Si كنت في مولودية الجزائر، جاني une offre من ديجون هذاك الوقت كانوا Ligue 2، وجاني une offre ثاني من la Belgique. وعلاش مش لازم j'étais sous contrat، j'étais sous contrat يعني ما كانش عندي، j'étais pas libre. وهاد الفرق تحب ولا تكره، c'est pas des clubs اللي عندهم un grand budget اللي يقدر يشري contrat تاعك ولا لا، parce que تكون تلعب في الجزائر ما تسناش تروح بالعقل، ما تسناش انت منا من الجزائر من المولوديه ولا من l'USMA ولا n'importe quel club ولا من سطيف تروح directement un grand club. Donc sauf ولا لقيت des dirigeants ولا un président اللي متفهم يحب لك الخير، يكون عندك une offre un club هكذا في الخارج يقول لك oui روح نعطيك libération تاعك هاك روح. Mais حنا ما طحناش في هذوك les présidents. Très honnête معاك، انا شوف la blessure اللي ديتها في l'USMA 2016 اللي قعدت 7 شهور ولا 8 شهور هذيك، يعني ديت une grave blessure في genou droit، هي اللي يعني اللي حطمتني كما نقولوا. وين ما même j'ai fait une bonne rééducation منا، mais ما c'était pas ما impossible نقدر نولي ال niveau تاعي اللي كنت فيه، parce que ستوباتني بزاف. و même après j'ai repris كنت نلعب la preuve d'ailleurs هذاك العام، يعني رحت لشباب بلوزداد، كي تجي تشوف لو كان كاين des supporters تاع ال CRB يشفاو، لعبت 6 mois برك، وهذوك les 6 mois pratiquement جوزتهم كامل blessure. Donc هذيك la blessure حبستني بزاف في la carrière. و même درت une consultation يعني عند médecin، قال لي بهاد la blessure يعني ماكش حتطول. شوف خويا ما نكون صريح معاك، انا début de carrière تاعي ملي كان بالك في عمري 21 ولا 22، وهذه ننصح بها كامل اللاعبين يعني les jeunes joueurs اللي راهم يلعبوا دوكا، لازم كي تكونوا début de carrière تخمم la fin de carrière. ما تقولش اليوم عندي 22 سنة مازال، تقول مازال مشوار طويل، non. دير في بالك بلي chaque année تلعبها لازم في مخك تقول هذا هو عامي الاخر، واش ندير après. Parce que تجي تشوف est-ce que انا je sais pas ما على باليش نسقسيكم، est-ce que les joueurs sont assurés، est-ce que عندهم assurance، sont pas affiliés، ما عندهمش صح. Donc لازم ال joueur هو يخمم على روحه، لازم كي تكون في début de carrière خمم la fin de carrière تاعك، parce que un joueur اليوم les projecteurs كاملة عليك، التليفون تاعك يصوني ما يحبسش، العرضات، الحفلات، الناس كامل تحب تهضر معاك، الناس كامل تحب تعرضك، parce que راك معروف، راك تلعب في un tel club. غدوه tellement الوقت يمشي الناس تنساك، تحبس شهر. شوف كاين des joueurs يتبليسا شهر 3 شهور ينساوه، تقول لي خاور هذاك ال joueur حقاهم blessé، هذه blessure برك. Alors là كي تحبس. التليفون تاعك ما يزيدش يصوني، واحد ما يزيد يعيط لك، العرضات يحبسوا، اللي كانوا يدوروا بيك ما يزيدوش يحوسوا عليك. donc لازم ال joueur هو يحوس على روحه.